السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد على قناتكم عدنان سبوت. اليوم درس بسيط وفيديو قصير عن طريقة تصميم مجموعة من الأشكال الجميلة على Adobe illustrator باستعمال Poker and Bloet twist and zigzag. الطريقة جد سهلة وواضحة، ما عليك إلا أن تتتبع الفيديو حتى النهاية. شكرا لكم على دعمكم، لا تنسوا الإعجاب والاشتراك بالقناة حتى يصلك دائما كل جديد.